واش انت هبيله ولا شنو؟ انا هبيله، انت اللي كتدوخ عليا. علاش كندوخ عليك؟ قسم معايا ديك الفلوس دابا. دابا ممكن انه زهرك بيكون هو زهري، انا زهري زوين وانت زهرك معكس، كي غندير لك انا؟ عاود نشوف. ها؟ عاود. اش غنعاود؟ عاود شطح. لا راه كطيني غير 500 درهم صافي، عاودي الثالثة شوفي على الله. لا ما تضحك عليا لا. وانت عاودي جربي وزهرك مالكي؟ شطحي مزيان شطحي مزيان، ما خرج والو. ها؟ خرج والو، كتضحك عليا. وصافي شوفي ما عندك زهر. اجي ما هادشي جوج قسم معايا ديك الفلوس. علاش نقسم معاك؟ ارا لي حقي. ودابا مشكلة هادي، دابا قلت لك المرة الاولى انا زهري بحال ما كدير. ارا لي. اش ارا لك؟ قسم معايا زهرك. لا نقسم معاك زهري. جيتي لقيتني واقفة هنا. لا ما نقسم معاك لا زهري لا والو. الشجرة ديالنا. ديالكم؟ شكون اللي عطاها لك؟ حنا اللي زارعين هنا، راه الدار ديالنا. زارعينها؟ واش الشجرة ديال الله، الشجرة كلها موجودة. لا هادي بالضبط حنا اللي زارعينها. نتوما اللي زارعينها؟ وما انا ما خرجت لك فلوس. هاد الفلوس انا كنحطها ديما هنايا. كتحطيها؟ شوف كيفاش كدير. والله الله يرفع على بارك شتي، الله يخلف عليك. ارا انت شنو هذاك الفلوس واش تيبين ولا هادشي من هنا تقسم معايا، واش كدوخ عليا والله تجي معاك بلاصة هذيك الفلوس. تجيبيني بنص. ارا فلوس. ودابا انت كتعطي الفلوس. الله يخلف عليك. انا كنحطها في الشجرة. مبارك اجدي والله الا عطيني فلوس، انا كنت واقفة هنا كنجربك، عطيني فلوس. وانا 500 درهم ديالي رزقي كيفاش غنعطيها؟